ان شاء الله حمواتكم. ان شاء الله يا باش العمر ونعطيكم الصحة. فين نخدم في لي بيجاك تاع حاجة. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نبعثوك الحمراء. ان شاء الله تشوفي الاخر والباقي ربي يدير تاوي. ان شاء الله. كاش واحد يروح معاهم؟ ايه احسن ما ميكش مع ان شاء الله تهلا فيهم، هادو راهم des fonctionnaires تاعنا. C'est des retraités, mais bien sûr. Moi j'insiste pour encourager la classe هذه اللي ما بقاتش. ندخل 70 نخرج. مازال ما سافش l'OPJ ياك تشوف. خدموا بين زوج في l'OPJ، هو خدم وهي خدم. Comme par hasard. ها كيفاش؟ C'est bien. هو اللي داني l'OPJ مار هو. فهمت. Donc هذه رسالة لازم تحافظ عليها. تشوف الاباء خدموا في l'OPJ في قطاع السكن و ils ont donné quel que soit le poste. Mais ils ont donné الاخر. انت راك la relève, il faut continuer. حنا ان شاء الله si on peut les aider ما نساوش كاع العمال. La moindre des choses نتفقدوهم il faut هذاك مع ال directeur de l'OPJ, il faut toujours se rappeler des fonctionnaires quel que soit le poste. Ça c'est important pour que le secteur il marche. احنا نديروا لها عمره ان شاء الله. قطاع السكن ماشي الوزير، قطاع السكن، وان شاء الله يكون الخير. Voilà هاي هاي. كبتي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله.